مرحبا بالجميع. اليوم بقدم لكم درسنا الثامن باللغة الإنجليزية للمبتدئين Unit 1 Lesson 8. سؤال لكم، أنا بقول درسنا الثامن ومن بعد هيك بقول Unit 1 أوكي Unit 1 Lesson 8 درس 8. إذا بدي أحول 1 و8 إلى الأول والثامن كيف بقوم بهالشيء هيدا باللغة الإنجليزية؟ يعني كيف بتكون الأعداد الترتيبية باللغة الإنجليزية؟ هيدا هو موضوعنا لليوم. اليوم رح نحكي عن شيء باللغة الإنجليزية بنسميه Ordinal Numbers. Ordinal Numbers، بينما بالدرس السابق لما حكينا عن الأرقام الإنجليزية كنا حكينا عن Cardinal Numbers. Cardinal Numbers. طبعا الاوردينال نمبرز كتير بنحتاجها باي محادثه رح بنقوم فيها باللغه الانجليزيه لما بنكون بدنا نرتب اي عدد او اي شيء. مثلا بدنا نقول ما بعرف اول مره شفت فلان the first time اوكي first هيدا هون اول عدد ترتيبي رح نتعرف عليه the first time. او مثلا اذا بدي احكي عن تاريخ معين، مثلا عندي موعد ب 23 الشهر بقول 23rd ما بقول 23. فهيدا ايضا شيء رح نحكي عنه. او مثلا اذا بدي احكي عن الملكه اليزابيث الثانيه بقول Queen Elizabeth II ما بقول Queen Elizabeth II. فهيدا هو موضوعنا لليوم، واذا استفدتوا منه اتركوا لي لايك، اتركوا لي تعليق واعملوا شير للفيديو، وما تنسوا الاشتراك بالقناه وتشغيل زر الجرس. وهلا اذا جاهزين لنبدا درسنا. Ready? Let's go. هلا لنبدا درسنا، واليوم كثير رح نركز على طريقه النطق وايضا طريقه كتابه الاعداد ككلمات وكارقام. وركزوا كثير منيح معي لان رح اعطيكم بعض التمارين داخل الدرس، وايضا رح اعطيكم بعض الاسئله لتحلوهم تحت الفيديو ككومنتس. اوكي، فلنبدا هلا درسنا ولنبدا مع الاعداد من الاول للعاشر. first أنا بقول first، أنتم ممكن تقولوا first إذا بدكم تقولوها بنطق قريب أكتر إلى اللهجة الأمريكية. first first من بعد هيك second third أيضا هون ممكن تقولوا third fourth أو fourth fifth sixth seventh eighth ninth tenth. اوكي، هلا اذا قارنا هالاعداد هيدي مع الاعداد الاصليه اللي كنا شفناها بدرسنا السابق، اللي رح نلاحظه هو انه 1 2 3 بيتغيروا. اوكي، 1 first 2 second 3 third. من بعد هيك الارقام الباقيه بتبقى هي بنضيف لها فقط th الى اخر الكلمه لنحولها الى عدد ترتيبي. ف 4 بتتحول الى fourth. 5 بتتغير شوي لأن 5 مثل ما شفنا بالدرس السابق لما بنحولها من 5 إلى 15 وإلى 50 فمنقيم ال VE وبنضع بمكانه F حرف ال F. هون أيضا قمنا ال VE ووضعنا بمكانه حرف F والنطق اتغير. 5 fifth 6 sixth 7 seventh 8 eighth 9 ninth 10 tenth. اوكي، لنشوف مين مركز معنا. اكتبوا لي بليز ككلمة eighth وهلا ninth اوكي. 8 بنحولها الى eighth بمجرد اضافة حرف H الى اخر الكلمة، ما بنضيف TH، بنضيف فقط حرف H لأنه كلمة 8 فيها حرف T فمنضيف لها فقط حرف H. 9 بتتحول إلى ninth ولسبب ما بدون حرف E. أوكي، بنكتب 9 بتنتهي مع حرف E بينما ninth ما فيها حرف الإي. أوكي، هيدا الشيء حاولوا تتذكروا لأنه حتى الناطقين الأصليين بيلخبطوا بكلمة ninth، بيكتبوها مع E المفروض نكتبها بدون E. أوكي، لنستمر. 11th
11th, 12th, 12th, 13th, 13th, 14th, 14th. وأيضا هون الكلمات اللي فيها حرف A ومن وراها في حرف T أنا بقول 13th، أنتم ممكن تقولوا 13th، أوكي؟ 14th، ف 13th، 14th، 15th، 15th، 16th، 16th، 17th، 17th، 18th، 18th، 19th، 19th. اوكي هون الشيء الوحيد اللي بحب الفت انتباهكم له هو انه 12 مع في اي تحولت الى 12 اوكي مع حرف الاف. هلا اكيد لاحظتوا انه معظم هالاعداد هيدي تنتهي مع مقطع تي اتش اوكي. الكلمات الوحيده اللي بتختلف هي first, second و third، والأرقام المركبة من فوق ال 21 أو من فوق ال 20 اللي بتنتهي مع 1 2 أو 3. هالموضوع هذا رح نرجع له. فهالشيء هذا كتير مهم لأن لما بنكتب العدد الترتيبي كرقم اللي بدنا نعمله لنميز بينه وبين عدد أصلي، مثلا رقم 1 لحوله إلى الأول، اللي بدي أعمله باخد كلمة first وباخد آخر حرفين اللي هن ST وبضعهم من وراء الرقم، فبضع 1 من بعدها ST بتتحول إلى first. نفس الشيء لرقم 2 عشان حوله إلى second باخد آخر حرفين ND بضعهم من وراء الرقم second. نفس الشيء رقم 3 لحوله إلى third باخد آخر حرفين RD بيتحول إلى third. 4 لحوله إلى fourth باخد TH وبضع TH من وراء 4 فبتتحول إلى fourth. وهالشيء TH بنضعها من بعد أغلب الأرقام مثل ما قلت أوكي. 5 بتتحول إلى fifth، 6 إلى 6th، 11 11th، 19 19th بهالشكل هيدا. هلا عادة هالحروف هيدي من وراء الأرقام بنكتبها فوق الخط أوكي، فبنكتب الرقم على الخط ومن بعد هيك بنضيف الحروف فوق الخط. هذا الشيء بنسميه سوبرسكريبت. لتقوموا بهالشيء هيدا بوورد بدكم تعملوا هايلايت للحروف، بتضغطوا بالزر الايمن للماوس وبتختاروا فونت ومن بعد هيك سوبرسكريبت، سوبر فوق صب تحت اوكي سوبرسكريبت. وايضا طريقه ثانيه ممكن تضغطوا على الاكس اللي عليها رقم 2 من فوق على اليمين اوكي. هيدا لتكتبوا هالحروف هيدي فوق الخط اذا بتقدروا، اذا كتبتوهن على الخط ما في اي مشكله اوكي، ممكن تكتبوهن فوق الخط او تحت على الخط اوكي. هلا لنستمر. 20 تتحول الى 20th 20th. فشو اللي حصل هون؟ امنا حرف الواي وضعنا بمكانه IE ومن بعد هيك ضفنا TH اوكي. 20 20th، 30 30th، 40 40th، 50 50th، 60 60th، 70 70th، 80 80th، 90 90th اوكي. ولكن لما بدي قول عدد ترتيبي من 21 وبالطالع بدي ارجع لرقم 20، بدي ارجع الى العدد الاصلي ومن بعد هيك بعدل العدد او برتب العدد اللي بركبه معه. مثلا رقم 1 مثلا اذا بدي اقول ال 21 بقول 20 first اوكي. ف 20 بتبقى هي بعدل رقم 1 وبحوله الى first، 1 تتحول الى first. فلنقول هالاعداد هيدي سوا 20th 21st اوكي. ف 20th من بعد هيك 21st نرجع الى 20 21st 22nd 23rd 24th 25th 26th 27th 28th 29th من بعد هيك 30th لنكمل 30th 31st 32nd 33rd 34th 35th 36th 37th 38th 39th 40th 41st
42nd 43rd، وبتكملوا مع هالاسلوب لنوصل لنكمل الى 90 من 90 وبتطالع بتوصلوا الى 90th 90 من بعد هيك 91st 92nd 93rd 94th 95th 96th 97th 98th 99th لنتوقف هون. اوكي، هلا اكيد ايضا لاحظتوا بهالكلمات هيدي انه مثل ما كنا شفنا بالدرس السابق الارقام المركبه من 21 وبتطالع بنوصلهم سوا، بنوصل الكلمات سوا مع شحطه. ايضا هون نفس الشيء، بقول 21st مع شحطه بالنص وبدون فراغ بين الشحطات. شيء ثاني بحب اقوله انه لما بتكونوا عم تكتبوا باللغه الانجليزيه وبدكم تكتبوا عدد ترتيبي، او بتكتبوه كرقم او بتكتبوه ككلمه. اذا الرقم او العدد مكون من فقط كلمه واحده، مثلا first 11th 19th 20th، بتكتبوه ككلمه. اوكي، بالنص بتكتبوه ككلمه. اذا مكون من اكثر من كلمه، مثلا 21st 34th، بتكتبوه كرقم. اوكي، وبتضيفوا الحروف من وراء. اوكي، هلا لنقوم بتمارين بسيطه. اكتبوا او حولوا 57 الى ordinal number، اوكي، الى عدد ترتيبي 57، واكتبوها ككلمه وايضا كرقم 57. اوكي، كتبتوا 57th اوكي مع شحطه بالنص، وكرقم كتبتوا 57 وضفتوا TH. اوكي، لنكتب 93 لنحولها 93 تتحول الى ordinal number 93 بتتحول الى 93rd. اوكي، كتبناها ك 93rd، وكرقم كتبنا 93 وضفنا عادي. اوكي، لنكتب 81 نحول 81 تتحول الى 81st. اوكي، 81st وكتبنا 81 مع ST. اوكي، هلا وصلنا الى 99 او بالاحرى 99th 99. من بعد ال 99 في المية، اوكي، فباللغه الانجليزيه بنقول 100th. اوكي، بنضيف ايضا هون TH. 100 بتتحول الى 100th. ولكن ايضا هون للارقام من فوق المية، اوكي، بدنا نرجع نتبع نفس الاسلوب اللي هلا شفناه، بمعنى انه بنرجع الى العدد الاصلي لاول رقم ومنعدل العدد اللي الرقم اللي رح نركبه معه بهالطريقه هيدي. 101st وهون عدلنا 1 تحولت الى first. 101st 102nd 103rd 104th. وبعكس اللي كنت قلته بالحلقه السابقه عن كلمه and انه بنستعملها فقط ببريطانيا واستراليا وما بنستعملها بامريكا وكندا بين كلمه 100 والرقم اللي بيتبعها، هون بدنا نستعملها. وايضا هون طبعا اذا 100 تحولت الى 200 او 300 او 500، كل اللي بعملوه بغير الرقم. اوكي، 100 بتتحول الى 200، ومن بعد هيك بعدل الرقم اللي من وراه. 260th 564th 783rd 813th 999th. من بعد 999th عندي 1000th وبضيف TH thousandth. اوكي، النطق كتير صعب. thousandth. اوكي، فايضا هون 1001st فبرجع الى 1000 من بعد الالف. اوكي، 1001st 1002nd 1003rd 1004th 1030th 1050th. اوكي، هون ايضا استعملت كلمة and مع انه ما في كلمة 100، ولكن في 1000 ومن بعده في رقم، فدايما قبل اخر رقم اوكي بضيف and. اوكي، اذا في عندي 100 بضيفه من بعد ال 100، اذا ما عندي 100 بضيفه من بعد الرقم اللي هو اكبر من ال 100. اوكي، 1000 او 2060th 3072nd. اوكي، بهالاسلوب هيدا. واذا بدي اقول ال 100,000 بقول 100,000 ال 500,000
thousandth 500,000. اوكي هلا بحب اختم مع معلومه بتخص التواريخ. لما بحكي عن تاريخ او مثلا موعد بالشهر، مثلا يوم 13 يوم 21 شهر 8 شهر 7، دائما بستعمل ordinal numbers. فمثلا بقول تاريخ اليوم بقول يوم 10 بقول today is the 10th. اوكي بستعمل ordinal number. إذا مثلا بدي أقول فلان عيد ميلاده ب 19/6 بقول his birthday is on the 19th of the 6th. اوكي فأيضا هون بستعمل ال ordinal numbers. اوكي هلا رح نختم ورح أعطيكم 3 أرقام لتضعوهن ككلمات وأيضا كأرقام تحت بالتعليق. أول واحد فلا رح أعطيكم إياهم كإملاء 99th اكتبوها كرقم واكتبوها أيضا ككلمة 99th 183rd 183rd 2352nd 2352nd. وهيك اعزائي بنكون وصلنا لاخر درسنا اليوم. ما تنسوا تتركوا لي اجاباتكم كتعليق تحت هالفيديو ورح رد عليكم باسرع وقت ممكن. مثل العاده بحب اشكركم كثير على المشاهده، وبحب اذكركم بالاشتراك بالقناه وتشغيل زر الجرس ليوصلكم نوتيفيكيشن لما بنزل فيديو جديد. ايضا اذا استفدتوا من هالدرس اعملوا شير واتركوا لي لايك، وبشوفكم بالحلقه القادمه. باي.